فيروس كورونا المستجد أو المعروف عالميا باسم كوفيد-19 جائحة عالمية حصدت مئات الأرواح على مستوى العالم، بلغ عددها ما يقرب من 1,760,000 حالة. بس حاليا مش دي المشكلة الأكبر. المشكلة الأكبر إن بقى فيه كوفيد-20. كوباية شاي في الخمسينة ويلا بينا. السلام عليكم، أهلا بيكم في أولى حلقات برنامجكم في الخمسينة. فيروس كورونا المستجد واحد من فصيلة فيروسات كورونا أو المعروفة باسم الفيروسات التاجية، واللي بتسبب أمراض بتتراوح ما بين نزلات البرد العادية وبين أمراض أكثر خطورة، منها متلازمة الشرق الأوسط التنفسية ومتلازمة الالتهاب الرئوي الحاد. كوفيد-19 هو المرض الناجم عن الإصابة بفيروس كورونا المستجد والمعروف باسم كوف سارس 2. اكتشفته منظمة الصحة العالمية لأول مرة في 31 ديسمبر 2019 بعد الإبلاغ عن مجموعة من حالات الالتهاب الرئوي الفيروسي في منطقة ووهان بجمهورية الصين الشعبية. ومن أعراضه الأكثر شيوعاً ارتفاع درجة الحرارة والسعال والإجهاد وفقدان حستي الشم والتذوق. ومن الأعراض الشديدة للإصابة بالفيروس ضيق التنفس والشعور بالآلام المستمرة والضغط على منطقة الصدر. وبيبدأ ظهور الأعراض بعد 5 إلى 6 أيام من التعرض للفيروس، واللي بتتراوح في المجمل من 1 ل 14 يوم. منذ ظهور الفيروس تعرض لما يقرب من 23 طفرة، 8 منهم بس حصلت في البروتينات الخارجية للفيروس. واحد من أهم البروتينات الخارجية للفيروس ما يعرف باسم السبايك بروتين، واللي بيلعب أهم دور في ارتباط الفيروس بالخلية البشرية. طب إزاي بتحصل العدوى؟ بعد ارتباط الفيروس بمستقبلاته في الخلية البشرية بيحصل اندماج للغشاء الفيروسي مع غشاء الخلية البشرية، وده بيسمح للفيروس بنقل مادته الوراثية إلى داخل الخلية البشرية، ومن هنا بتحصل العدوى. من أيام قليلة أعلنت بريطانيا عن اكتشاف سلالة جديدة من فيروس كورونا، واللي تم رصدها أول مرة في جنوب شرق إنجلترا. وخرجت السلالة الجديدة للوجود بعد ما حصل تغير في التركيب الجيني للفيروس. ومن المعروف إن الفيروسات تتحور باستمرار، لكن نادرا ما تتعرض الفيروسات لطفرات جينية. وبعد أيام قليلة من إعلان بريطانيا عن اكتشاف سلالة جديدة من فيروس كورونا، أعلنت أستراليا عن تسجيل حالات إصابة بنفس السلالة، وده يعتبر أول تهديد للسلالة الجديدة في منطقة آسيا والمحيط الهادي. وقال أستاذ علم الأمراض المعدية بجامعة أوكسفورد ورئيس المجموعة الاستشارية في بريطانيا بيتر هوربي إن الخبراء عندهم ثقة إن السلالة الجديدة أسرع في الانتقال. وقدر العلماء في بريطانيا إن السلالة الجديدة أكثر قدرة على العدوى من السلالة القديمة بنسبة قد تصل إلى 70%. والسؤال هنا، هل السلالة الجديدة من فيروس كورونا أشد فتكا؟ وفقا لمنظمة الصحة العالمية مفيش دليل علمي لغاية دلوقتي إن السلالة الجديدة أشد خطورة من السلالة القديمة. ونقلت شبكة CNN الأمريكية عن الخبراء إنهم لاحظوا إن الطفرات الجينية اللي بتزود قدرة الفيروسات على العدوى بيقابلها انخفاض في حدة الإصابة الناتجة عن تلك الفيروسات. وصرح مارتن هايبرد أستاذ الأمراض المعدية بكلية لندن للنظافة والطب الاستوائي إن هذا التحول قد يؤدي إلى عدوى على نطاق أوسع ولكن أقل ضرابة. وفي النهاية لازم كلنا نلبس الكمامة ونحافظ على التباعد الاجتماعي
والأهم من ده كله تنزل تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتاخد لك جولة في مصادرنا اللي موجودة في صندوق الوصف. نشوفكم في حلقة جديدة. السلام عليكم.